أجاوب عليه صح ولا خطأ، بس بسرعة. مزبوط، يلا بسرعة، لازم تقول ايه او لا. ماشي؟ ايه. يلا جاهز يا شهم؟ ايه. يلا، السمك بعيش بالمي؟ صح. ايه، قول ايه او لا، يلا. ايه. القطة بتطير؟ لا. النار باردة؟ بسرعة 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 بسرعة. الثلج أبيض؟ لا. ايه. الطير عنده أجنحة؟ بسرعة بسرعة. ايه. السيارة بتشرب مي؟ لا. الشمس بتطلع بالليل؟ لا. الموز أزرق؟ بسرعة بسرعة. الكرسي بيحكي؟ لا. الإنسان عنده 3 عيون؟ لا. السما لونها أخضر؟ لا. القهوة لونها أبيض؟ لا. الدجاجة بتعرف تطبخ؟ لا. طيب السكر لونه أبيض؟ لا. ايه. برافو عليك. الزرافة رقبتها طويلة؟ صح. إيه. الفيل صغير؟ بسرعة بسرعة. الفيل كبير. الخروف ايه او لا؟ انت بدك تجاوب. الخروف بياكل اعشاب؟ لا. غلط. لك ايش بياكل؟ الخروف شو بياكل؟ اعشاب؟ اعشاب. بياكل لحم؟ بياكل فروج؟ بياكل دجاج؟ لا. لك لا، الدجاج القطة. طيب ايش بياكل الخروف؟ الأعشاب. اعشاب. يلا شهم، رح اسألك اخر سؤال. شهم ذكي؟ ايه. ماشي يلا، وهيك بكون خلصوا الاسئلة. ايه. حطوا like واشتراك وتفعيل زر الجرس واشتراك واستنونا في فيديو جديد وتحدي جديد. Bye bye.